السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وصحه جيده ان شاء الله يا رب. اليوم غادي نديرو طبق رائع جدا ولذيذ، طاجين السفرجل باللحم. فوالا الان كما راكم تشوفوا راني بديت انايا مباشره في نقيت هاد السفرجل نتاعي، قلعته القشره تاعه وقصيته بهذا الشكل. فوالا هنا كنت ضفت له بعض الليمون. فوالا يعني هنا كانت عندي ليمونه وقصيتها على 2، عصرتها وحطيتها هكا باش ما يكحليش وما يتاكسدليش كما نعرفوا بلي هو يتاكسد. في المقابل حطيت هنايا الماء يغلي، ضفت له ملعقه صغيره من الملح وضفت له نصف ملعقه صغيره من القرفه. وهنا اللي عنده عيدان قرفه من الاحسن يحط عيدان قرفه. نستناه يغلي شويه ونحط فيه هاد السفرجل ينسلق. فوالا حتى ينسلق كومبليتمون، يعني كي ينسلق كومبليتمون عاد نقلعه ونصفيه ونكملوا بقيه المراحل. يتقلى جيدا وخطره على خطره نقلبه حتى يتقلى غايه ونكملوا الطريقه. كما راكم تلاحظوا اللحم تاعي راه يتقلى والماء تاعي اللي حطيت فيه القرفه والملح هو بدا يغلى. اذا صفيت السفرجل نتاعي من الماء اللي كان فيه الليمون، اذا ونحطهم هنايا لداخل. فوالا نحطهم ينسلقوا كما قلت لكم حتى ينسلقوا غايه. كي ينسلقوا غايه نصفيهم. فوالا نخليهم ينسلقوا، نغطيو عليهم ونخليهم ينسلقوا. الان بعد ما تقلى لي اللحم تاعي شويه فوالا اذا نضيف له البصله. هنايا كنت قصيت بصله قطع صغيره، بصله تكون كبيره. فوالا نضيفها كاع. فوالا ضفت البصله نتاعي كومبلي. الان عندي لي زيبيس. هنايا عندي مغرفه صغيره من سكينجبير، مغرفه صغيره من راس الحانوت، مغرفه صغيره من حب الكحله، شويه زعفران نص مغرفه. عندي هنايا جونبون تاع الخروف اللي اختياري، شويه ملح، وعندي هنايا الحميره. فوالا الفلفل الحمراء. فوالا هذيك تاني اختياريه، هذه اللي بغى يضيفها اللي ما يبغيش يضيفها. انا ضفتها باش تجيني مرقه شويه حمراء. فوالا فوالا اذا نبدي نحط لي زيبيس تاعي. اذا نضيف لي زيبيس تاعي. اذا فوالا كيما هكا نحركوهم. نخليو البصله تقلى مع لي زيبيس ومع اللحم. كي يتقلاو غايه نضيف لهم كاس نتاع الماء ونخليهم على نار مهيله يطيبوا، نبلع عليهم الكوكوط. فوالا اذا بعد ما تقلات لي البصله تاعي ها هو الكاس تاع الماء نتاعي عادي. فوالا ما نخويوش فوق اللحم، يعني نحطوه في الجوانب. اذا ونحرك. فوالا بين نحركو. اذا ونبلع عليه الكوكوط ونخليوه مده نصف ساعه على نار هاديه حتى يطيب غايه. كما تشوفوا هنايا السفرجل راه يغلي. فوالا مازال ما طابش جيدا. برك هنا بغيت نوري لكم اللون تاعه بلي راه ابيض لاني ضفت له الليمون، واللي ما عندهش الليمون يقدر يضيف الخل. فوالا الخل في وسط الماء يخليه يقعد واحد 5 دقائق هكا عاد يغلي في الماء. الان هو طاب لي السفرجل نتاعي وصفيته. فوالا كيما هكا صفيته، طاب لي جيدا، يعني مش نص الطياب، طاب لي نيشان. في المقابل حطيت في الكاسرونه اللي كنت حاطه فيها كاس نتاع 240 مليلتر من الماء، يعني كاس ماء مع شويه زعفران مع مغرفه صغيره نتاع قرفه وربع مغارف كبار نتاع سكر. نشعل عليهم نخليهم يغلاو جيدا. كي يغلاو كي نشوفه غلا نرميه فيه السفرجل. فوالا هذا السفرجل نرميه هنا في الكاسرونه نتاعي. اذا كما نعرفوا باللي الفاكهه نتاع السفرجل، اذا ما بيد ما يغلى نحكي لكم شويه على الفاكهه تاع السفرجل. هي فاكهه تاع الخريف كاع نعرفوها. اذا كانوا بكري يتناولوها قبل الوجبات كونها تمتص الكوليسترول. فوالا الدسم كاع تمتصهم في الجسم. صاي هي شغل كيما التفاح. فوالا وكانوا تاني يستخدموها اللي
الصداع، فوالا باش يزول لهم الصداع. وتاني كانوا ينصحوا بها ومفيدة جدا لأنها تحارب سرطان القولون. فوالا يعني هذه بعض المعلومات، وغنية جدا بالألياف كذلك. إذن وفيها الزنك، فيها الفوسفور، فيها المغنيسيوم، إذن غنية جدا بالفوائد. فوالا هو بدا يغلي كما راكم تشوفوا. بدي نحط السفرجل نتاعي ونخليه يتشرب هاد العسيله غايه. ومالطو في نفس الوقت راكم تسمعوا الصفاره نتاع اللحم نتاعي تاع الكوكوط. فوالا توجور على نار متوسطه اللحم كما قلت لكم. باقيلاش بزاف من النكهه. اذا نخلي يتأسل لي حتى لخطره، نعاود نقلبو من الجهه الاخرى باش يتأسلوا كاع من كاع الجوانب، ونشوفوا الطبق نتاعنا في الشكل النهائي. اذا هذا هو الطبق النهائي نتاع السفرجل. يجي كيما هكا. كنت فوتت عليه بجيجلان محمص، والسفرجل نتاعي كي مص لي هذيك السكر مع الماء وتأسل لي غايه. زدته في الروه نتاع اللحم باش يطلق الحلاوه فيه. فوالا ويجي كيما هكا الطبق. نتمنى ينال اعجابكم وتجربوه، والى وصفات اخرى ان شاء الله. مع الف سلامه.